Donc on va essayer de comprendre le dessin d'ensemble. أول حاجة خص ننتبهوا ليها سي لي هاشور. دونك هاد لي هاشور، دونك هاد لا بيس هادي 10. دونك لي هاشور دايرين بحال هكا. دونك نتبعوها، اون بو لا كولوري، بو لا كولوري. راك تبان لينا البياسة هي لا. فوالا فوالا. دونك دو ميم لا بيس اللي مطلوبة منا في الامتحان ككيسيون سي لا بيس روبير 7. دونك نفس لافير نشوفو لي هاشور ديالها نحاولو نتبعوها. دونك كاينة هما دابا عطاوها لينا ولكن حنا راه نبدو نجبدوها من هنا. دونك il se trouve ici تبعنا لي هاشور. دونك راه هي هاد البياسة. دونك سيت بيس لا سيت اون بيس سيلندريك. دونك فوالا غادي حتى للفوق. تا هادا راه نبدو نلونو على الانتيريور. دونك هي هادي لا بيس ديالنا. فوالا دونك هنايا راكب فيها ليسونسيال هو انه اللي كتشوف البياسات اللي اون ليزون معاها راكب فيها واحد الفيس هنايا. فيس بون تتسمى فيس تيت فوندو. دونك سيت اون تيت فوندو. شناهي فوندو؟ هي اللي تدخل فيها الطورنيفيس، داك لوتي بوغ لو سيراج اي لو ديسيراج كيدخل هنايا. دونك تورنوفيس دونك بالدارجة معروف. دونك البياسات اللي ملاصقين معاها كاينه هادي وكاينه هادي، هما اللي اون ليزون مع لا بيس فيرت. نحيدو هادي ونحيدو هادي تبقى لينا ديك لا بيس فيرت راسها. دونك في هاد الوطني 2014 الدورة العادية باج 11 sur 17 عندنا لا بارتي غرافيك ديال هاد لا بيس اللي هي لا بيس 7. الوغ واش كان يمكن لينا حنا نرسمو هادي بلا ما يعطيوها لينا؟ وي كان يمكن لينا نرسموها ناخدوها هي كولوغي. دونك الا لونتها بلو فيغ غتبان لكم مزيان جلية هي هادي. شفتوها؟ دونك واخا ما يعطيوهاش لينا اون بو لا ديسيني. فوالا بلا ما نشوف، بلا ما تكون عندي هاد الخوات دي. الوغ شنو هو الجديد هنايا؟ سكي فو فيغ اتونسيون سي كو في هاد البلاصة هنايا باش ركبنا هادي يعني كاين واحد الفيلتاج داغوداج. سي السيستيم فيس هادي فيس وهادي ايكرو. دونك كيجبد لنا واحد الخط رقيق. الوغ هداك الخط الرقيق خاصك تضيفو بيان سور. هذا خط رقيق ديال ديال الفيلتاج. علاش؟ لانها فيها فيلتاج. فوالا دونك هنايا راه كاين فيلتاج. صافا. Il est coupé donc normalement خصنا très interrompu très interrompu très interrompu كلهم يعني لي سيرفاس كيبقاو دايرين ديغيير. ولكن هما قالوا لنا بيان سور با دو تري انتيرومبي. دونك ما كاينش مشكل. هاد لابارتي هادي هي سالات لتحت. من بعد هادي تتبان هنايا هاد لو تخو بيان سور كانت فيه فيس. حيدنا الفيس. شنو غيبقى الا حيدتي الفيس؟ كيبقى سكون ابيل لو فيلتاج. ها هو التخي رقيق، هاد التخي رقيق وهنا لا فان ديال الفيلتاج. دونك غادي نحسب هاد المسافة من هنا لهنا وندير ان تخي دو فان فيلتاج. دونك تقريبا فوت هادي شوي كاين واحد لو تخي ديال الفان فيلتاج. ولكن الفيلتاج فين كاين؟ واش الداخل راه كاين فراغ، كاين والو. راه كيكون الفيلتاج في المادة الخضراء. دونك دائما الفيلتاج في المادة، هادي عقلوا عليها، في فيلتاج في المادة. دونك هنا فوزافي فيلتاج هنا. باغ كونطخ هنايا في المادة، يعني المادة جات تجي. دونك لي تخي يتسون على الانتيريور. فوالا من بعد لي هاشور راني درتهم بالخضر. اون بو لي ميتر. دونك جو بو لي ميتر لي هاشور. انتبهوا راه الا ما درتيش نفس الاتجاه ديال لي هاشور راه خطأ. يعني نقول لي هاشور تيل كيل سون. واحد الخاصية هنايا اللي خصكم تنتبهوا ليها سي كو لي هاشور تيدوزو على الخط الرقيق وتيوقفوا على الخط غليظ. بون يا مالو هدا je sais pas pourquoi je suis désorienté là. Voilà. مزيان دابا.
ها هي كتبان صافا. دونك نردو بالنا البياسه ديالنا كوب ا راه هي هادي. دونك فوالا سي سا. في الفيو من الجهه الاخرى، من الجهه الاخرى راه سامبل، هما عطاوها لينا كبيره. علاش هي كبيره؟ باسكو هنا راه كانت كبيره طيرنا منها واحد الطريف، نقصنا منها واحد الماده، حيدنا منها هاد الماده وحيدنا هاد الماده. دونك هي راه اصلا كانت سيليندريك، كانت كبيره وحيدنا منها دوك لي دو مورسو. دونك ملي تنشوفوها من هنا كتبان لينا لا ديستانس كبيره. سكي في مين تنجيبو هاد لا ديستانس؟ مين جابوها هنا؟ جابوها من هنا. دونك الا درنا لي لين دو تيغ، هاد البوان هذا، راه هو هذا، هو هاد لا جينيراتريس، فوالا. او العكس، بحال يمكن نمشيو من هنا بوغ اريفي ايسي. هاد المحور هذا الا تبعتي هاد المحور راه هو هذا. دونك الا تبعناه اون فا فيغ لا ميم شوز، لا ميم شوز راه هو هذا. دونك هادي هي لا فاصون باش كنصايبو لا لين دو تيغ. هاد جينيراتريس بيان سور، هاد لا جينيراتريس راه هي هادي، فوالا. دونك سي سيل-لا. il faut être précis. هادي راه هي هادي، والعكس صحيح بحال ويكون داكشي رقيق ما كيبانش. دونك هاد لي تري دو كونستركسيون يكونوا هذا وتسالي كتمحيهم. الوغ ملي كنجيو نشوفو ان فيلتاج الا شتيه من برا تيعطينا دو تري فان. شنو يعطينا؟ دو تري فان. بون من بعد هذا غنراجع معاكم الكور لان فاصون نجاوبو دابا، ومن بعد اون فوا فوار بوكوا اون في سا. من بعد هنايا قالوا لينا ما ديروش لي تري انتررومبي، ولكن كاين واحد لا سورفاس، ريغاردي بيان، كاينه هادي، باردون، كاينه هاد لا سورفاس هادي، وكاينه اختها من جهه اخرى هي هادي. هادي في كاينه هنا، راه هي في كاينه هنا، سي سا. باغ كونطخ هنايا راه غنعودو نشوفو من هنا غتبان لينا ايسي. دونك هاد لا سورفاس اللي كنا تنشوفوها هنايا بحال هكا، دونك ملي غدور غتبقى تبان لينا هنا. دونك هنا جو سي بيان كيليا اون سورفاس ا كولوري، ولكن لي ليميت ديالها فين؟ تالينا نهبطو. دونك هنايا كيبان لينا لي ليميت، كاينين دو بوين دو ليميت، هاد لي دو بوين. دونك شنو غندير؟ نحاول ندير لا لين دو تيغ سي جو فو، فوالا. دونك تنجي حتى لهنا، نهبط، جو في تروفي ان تري فور هنا. Même chose ici, maintenant je vais venir ici, et voilà. Donc bien sûr qu'il y a une طريقة أخرى هي بالكومبا. tu vas prendre هاد la distance هادي من المحور، حنا عارفين المحور فين هو، ها المحور. دونك هاد la distance هادي disons x هادي غتكون عندي هي هادي x. راني نجيب وحدة هنا ووحدة هنا، دونك وحدة هنا ووحدة هنا. دونك اكس هادي عاوتاني هنايا، ها هي عاود. هاد اكس هادي هي هادي، وهادي هادي، فوالا. دونك لا في دو دوسو، ملي كنشوف من التحت هنا اش كيبان ليا؟ لو فيلتاج ها هو مرسمو. شنو اللي عندي هاد لو ترو، ان ترو. بون ان ترو، دونك جو في لو فير، سي ان ترو، tout simplement ان ترو. هاد لو تاغوداج كان غادي يجي هنا 3/4 كاشي، ولكن هما قالوا لينا ما ديروش لي فورم كاشي. دونك ما نديروش لي فورم كاشي، دونك تبقى البياسه ديالنا هي هادي، فوالا.